السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. حنا كنتواجدوا في واحد المستودع كبير من المستودعات هنا في مدينة تارودانت في ديك الجماعة. دابا حاليا جبنا هاد مول البيكوب، هذا جاي من واحد الدوار متضرر وما يمكنش شي واحد يمشي تما من غير هذوك الناس اللي ساكنين في ديك البلاصة. انا جايين هنايا هنا فين نفرغوا الاخوان البائع هذاك الشيء ديال الكسوة، وهذا هو ال dépôt اللي خلاو فيه هذوك التبرعات. هنا تكبوا البارح هادشي بالليل ما منظمش، ولكن حتى دوك صحاب الكاميونات قالوا لهم خصنا نمشيو دغيا دغيا. المهم كلشي راه هنا حاليا. شنو غادي نديرو؟ غادي نمشيو مع هاد المول البيكوب هذا اللي جاي، غادي نعمروا الحوايج اللي محتاجين خصوصا في هادشي ديال الغطاء وهادشي ديال الفراشات، وغادي نمشيو وصلوا لنا حتى لديك المنطقة. غادي يجيو بالحمير وغادي نهزو دوك الحوايج عاد نطلعوهم في المنطقة اللي ما كيوصلولهاش السيارات. بدا واحد العمل اللي هو شاق اللي كتشوفوا هنايا بزاف واحد dépôt ات، غالبا هاد ال dépôt ات هذا كيتكراو يعني الناس هكا هاد الجمعيات ولا كل واحد فين عنده ال dépôt كيحط فيها الحوايج، ومن تما كيمشيو يبقاو يوزعوا للضواوي. انتم كي كتشوفوا هادو واحد القافلة فيها اربعة ديال الجمعيات جاو من تاويمه، هما اللي جمعات الشهادة. كتشوفوا هنايا مخلطه عندهم الحوايج جداد والحوايج قدام في طبيعة الحال الالبسة، وهنايا بعض المواد الغذائية. ودابا غادي نبقاو نوزعوا بالتقسيط من هنايا ونبقاو نوصلوا بهذا النوع ديال هاد البيكوب هذه الصغيرة، وعاد غادي نطلعوها ان شاء الله تعالى. ها انتم هادو يلا كنعمرو دابا، غادي نعمرو هادو راه كيسبقوا بالقياطن. عمل انساني نبيل كيقوموا به هاد المتطوعين، غادي يمشيو لشي منطقة يوزعوا لهم تماك القياطن. هادو المخاد غادي يديو كذلك الملطات ودوك البياصات. المهم اعتذر، انا غادي نطلع باش شوية نعاونوا الاخوان باش يستفوا داك الشيء. الله تعالى وبركاته. الحسن أوهادي رئيس فرع المنظمة المغربية الملكيين عبر العالم مدينة الناظور. حنا كنتواجدوا الآن في واحد الدوار من جماعات ديال ولاد برحيل من الدواوير المتضررة. الديور ديالهم راه سويت عن الأرض، راه هذا في واحد المكان اللي متجمعين فيه هذوك المساعدات اللي كيوصلوا لهم الناس وكيحاولوا أنه كيباتوا هنا على برا. يعني انهم انطلاقا من الواجب ديالنا الانساني والواجب ديالنا الوطني اتجاه ابناء ديال الوطن، ارتأى الفرع ديال مدينة الناظور. كنتواجد انا والسيد الكاتب العام بهذه المنطقة هذه اللي كتشوفوا هنا في الصورة. حنا كنهودوا هذا النوع ديال المساعدات اللي عبارة عن افرشه وزرابي وحصائر، وكنوصلوا هذا الشيء على الدواب. ودابا غادي نشدوا الطريق تقريبا من هنا واحد الساعة، غادي نطلعوا لذاك الممر اللي كيبان لكم لهيه فين كاينين داك الجبوله، حيت من تما واقفين السيارات ما كنوصلوش تما بالسيارات. غادي نحاولوا نقرروا. كان واحد اربعة ديال التنسيقيات، حنا مشينا لهاد الجهة، فرقنا العمل انه كل واحد مشى لواحد الجهة. حنا اللي تواجدوا انا والسيد الكاتب العام السيد طاهر بوعرورو كتواجدوا في هذا المكان هذا، شدينا هذا الاتجاه، غادي نمشيو عبر هذا الدواب اللي كتشوفوا باش انه نوصلوا لهذوك الناس اللي ما كيوصلوهمش السيارات وما كيوصلوهمش الاعانات. وشكرا والله يعاونكم، نسال الله ربي يوفقنا في هذا العمل هذا. الحسن أوهادي رئيس لجنة الإسعاف والإنقاذ والإغاثة جهة الشرق تحت اللواء المنظمة المغربية الملكيين عبر العالم. هذا الفضاء اللي كنتواجدوا فيه توفات فيه واحد العائلة، هذا الأخ هذا من الأفراد ديال العائلة ديالو مشى لهم الممتلكات اللي كانوا كيملكوها كاملة، مشات هنا في هذا الدوار اللي هو دوار بعيد. خصهم الطريق، أول حاجة خصهم الطريق لهاد البلاصة. هانتوما كيعانيو بزاف انهم الماعن ديالهم مهرسين، يعني ما عندهمش فاش غادي يطيبوا. كلشي الممتلكات ديالهم والارزاق ديالهم تدفنات هنايا في هاد المخلفات ديال الزلزال العنيف. والاشكال الاخر ان مازال في الجبل اللي كيبان لكم في الواجهة، هذاك الجبل كيطيح، مازال عاد الهزات الارتداديه. حنايا غير انه غمرنا جينا لهاد البلاصة غير شوية بعادين على البنايات اللي هي ايله للسقوط. فهاد هذا كلشي الاثاث ديالهم تدفن في هذه البلاصة. نسال الله عز وجل الله يعوض عليهم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحسن أوهادي رئيس فرع المنظمة المغربية الملكيين عبر العالم، رئيس لجنة الاسعاف والانقاذ. بجهة الشرق المنضويه تحت لواء المنظمة المغربية الملكيين عبر العالم. حنا واجد ماشيين لواحد الدوار سميتو هيدندو. هاد الدوار هذا كي كتشوفوا يلا كيجيبوا المعدات غير عبر الدواب. حاليا كي كتشوفوا عندنا واحد الحقيبة ديال الاسعافات الاولية الاساسيه. غادي نحاولوا، راه باقي لنا تقريبا واحد الساعة ديال الطريق باش انه نمشيو لهذوك الاشخاص الجرحى، على الاقل انه نقدموهم ما يمكن بالاسعافات الاولية الاساسيه. كيتواجد معايا السيد الكاتب العام السيد طه بوعرورو، هو كذلك عضو في اللجنة ديال الاسعاف والانقاذ والاغاثه. جينا مع واحد التنسيقيه فيها اربعة ديال المنظمات، ولكن تفرقنا. حنا ارتئينا ان نجيو لهذا الدوار حيت ما كيجيو له حتى شي واحد، جينا على رجلينا فقط. إذا وقب، من شر النفاثات في العقد، ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس، من الجنة والناس. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم هذا جمعا مباركا ولا تفرقنا من سالما من. اللهم لا تدع الله ينصر سيدنا، الله ينصر سيدنا. حنا عندنا الله والملك والجمعيات. جاو الناس من الناظور، الله يكثر خيرهم. هاد الناس راه جايين من الناظور، الجمعيات ديال الناظور ديال، الله يكثر خيرهم، الله يجزيهم بخير. هاد الناس الله يعمرها دار. الله الوطن الملك. حنا عندنا الله والوطن والملك هو اللي عندنا، وهاد الجمعيات هما الله اللي يرحمك عندنا. والدينا. بغيت غير الله يجزيك نطرح لك واحد بخير. السؤال. مرحبا. يعني باش نجيو لهذا الدوار مشقه. جا الملك، ايه جا الملك، الله ينصر سيدنا. باش غادي نوصلوا لهذا الدوار ماشي بالسهل. لا ما ساهل. بمعنى انه الناس اللي ساكنين هنا كيعانيوا. كيعانيو بزاف. مزيان انا كيعانيو باللسان بزاف. ديال الساكنه. كيعانيو بزاف. انسان باللسان ديال الساكنه، هذا احد الاشخاص اللي ساكن حنا الساكنه. المسؤولين، عندك الجماعات وهادشي بغيت تهضر لنا على المشكلات الحقيقية اللي عندكم هنا. الحقيقة. اول حاجة شفنا الطريق انه ما كاينش، ما يقدرش شي واحد ما يجي. كاينش. هذوك المسؤولين اللي تابعين ليه هنا هاد البلاصة هذيك الجماعة وهذاك الشيء ما كيسولوش في هاد الناس. كل مرة هاد الطريق نيت كيقول لي راه، كل مرة كيجي كيقول لنا راه غتكون غتجي هاد العام، هاد العام، هاد العام، ما شفنا والو. الله الوطن الملك. حنا عزيز علينا الوطن ديالنا، عزيز علينا الملك ديالنا، عزيز علينا كلشي. الشباب ديال المغرب كامل مساكن كيتعاونوا. الجمعيات، شفتوا هاد الجمعيات، الناس فين جاو؟ جاو من الناظور، من الناظور. طنجه. طنجة. الله يجزيهم بخير. شوف شحال ديال الطريق ضربتو مساكن، شحال ديال الطريق، راه 7 السوايع ولا 6 السوايع من كيركنيت لهنا، شحال ضربتو ديال الطريق؟ لا مسافة. بزاف. خليتو الطوموبيل تما وجيتو على رجليكم. اه جينا على رجلين وجينا مع وبالرحيل. الاخوان في الدواب بالهيك وصلوا لهذه الله البلاصة ينصر هذه. سيدنا، الله يرحم الوالدين، الله يجزيكم بخير. كنشكروا الله المغرب. يبارك عزيز فيك، علينا الله المغرب يبارك ديالنا، فيك. كنموتوا عليه. الله الوطن الملك. الله يبارك فيك. الله ينصر سيدنا. الله شكرا يحفظك. بزاف. كي كتشوفوا الحسن هادي رئيس فرقه ديال الاسعاف والاغاثه والانقاذ المنضويه تحت لواء المنظمة المغربية للملكيين عبر العالم. هذا هو الدوار، اخر دوار في هذه المنطقه، اخر دوار في المنطقة المنكوبه، وهذا بيننا وبين الجبل. الا كتشوفوا لهي في الخلفية غادي يبان لكم الجبل مازال عاد كيطيح وكتنوض العجاج تما، بمعنى انهم مهددين ولكن متشبتين بالارض ديالهم وبالممتلكات ديالهم.